كي راكم دايرين خوتي؟ غا لاباس الحمد لله. ياسين، قناة ياسين. شوف واسمو هذا، سموه، شوف. كي راكم دايرين؟ ça va؟ خلوا ال prof يهضر. هدر prof. انا ماذا بيا قبل ما نبدو نعطوك اسم استاذ جلالي. استاذ جلالي بوطو. لا لا. بوطو. جلالي المريول. استاذ بوسيف. استاذ بوسيف، مازال ما درت الغياب. جلالي بوسيف. جلالي بوسيف، on est d'accord، صافي. استاذ جلالي بوسيف، تفضل. اول حاجة الاولى نشوفوا الغياب، قاده عند رق. عادل. ميلود بن ناصر. حاضر. دعاء كريا. لا شريا. بدلها، دعاء location، دعاء location، اصحابي بيسموها دعاء كريا. ماشي كيريا. كيريا كيريا. غلطوني غلطوني. كيريا. بلال algorithme. بلا statistique. خوتي، ما بين قوسين، اليوم جينا ندير لكم فيديو concept جديد كاع، اللي هو شغل غادي نشوفوا ال niveau تاع كل واحد فينا في القراية، شكون اللي يلحق لل BAF لل BAF BAF BAF. Voilà خوتي، اليوم فيديو تاع الدخول المدرسي. غادي نبدو واحد الاسئله، غادي الاستاذ تاعنا بدنا واحد الاسئلة، بس نبدو بال niveau من السنة الاولى حتى الباك، واللي وصل ال bac. Voilà voilà voilà، donc من فضلك من فضلك، ولا الكاميرا ديالي، غادي نبوزو لهم quelques questions. غادي نبداو من ال primaire، نسيو نطلعوا بال niveau بشوية بشويه. Primaire سنة اولى، الزوجه، الثالثه، CEM، متوسطه، lycée. Donc نزيدو نطلعوا في ال lycée. قال لكم تشوفوا فيهم هنا، à part الاخر كاع عندهم licence. Donc اذا كاش واحد ما جاوبش في السؤال الاولى، يعني في ال primaire وكاع، عرفوا باللي يطلع نقيل. خوتي، ما بين قوسين، غادي نلعبوا بالافواج كيما نقولوا، هما زوج équipes وحنا زوج équipes. بصح انا ماذا بيا نسموا les équipes تاعنا. Voilà، تفضل. فوضى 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 فوضى. انا غنشوف، غادي نسمي الافواج على حسب gusto، على حسب المزاج تاعي. الفوج الاول فوج الجيل الصاعد. انا عارف شرا جاي. الفوج الثاني سموه فوج زيد فورسي. صاير. بلال. حتى في اسمع ودت. كما الجوارين يجوا، ما راناش في قسم تاع الصح بابا، في الليل وكاع نتورنو. خاوتي، السؤال الاول للفوج الاول، السؤال الاول للفوج الصاعد. سمحوا لي، بعثوا لي notification في سناب شات. هذه شنو؟ استاذه كاميليا تاع français. السؤال الاول للفوج الاول، املا الفراغ، اكتب عندك. ما عنديش ستيلو. سنة اولى، املا الفراغ. وانا لا، انتم فوج واحد. دعاء تعرف تكتبي؟ ديروا فراغ. السؤال الاول. ما تدخلوش بيني وبين بنتي. استاذ بوسيف، شنو ولا هذا؟ Tout de suite. شنو هذا بوسيف من كاميليا لبنتك؟ نسقسيكم دروك. استاذ بوسيف. او كاع بنات. اسكتوا علينا. والله العلي العظيم. كاين بزاف d'âge. اقسم بالله العلي العظيم. غادي تبدل. العقلية غادي تبدل جماعة، شو يا سيدي. صح استاذ، سمعنا. انتوما راكم كيما ولادي، انتوما راكم كيما ولادي، ما تخلونيش نزعف نوريكم الوجه الاخر. السؤال الاول، املا الفراغ، دير لي شوية فراغ، نقاط، تقع شرق الجزائر. انا في سنة اولى خاوتي. سنة اولى. ولا direct. تقع شرق الجزائر. عاد زوج، تقع غرب الجزائر. ثالثة فرق، تقع جنوب الجزائر. جنوب الجزائر. اي اي. تقع شمال الجزائر. اي. عندنا الخيارات. غادي نعطيك الخيار. لا لا لا. سهلة. دخلش راس، دخلش راس صاحبي من فضلك. استاذ بوسيف قال. والله نكره فيني فمك يا صغير. اسمعني 2 minutes، غادي نهضر معاك بهكا باش تسمعني غاية. هذا التمرين يقول هكا، هذا هو التمرين تاعي. الحاجة شوفي، نعطيك البحر المتوسط، المغرب، تونس، الصحراء. انا تبان لي كاين وقت، parce que الفرض فيه وقت. نعم. وين في وقت؟ استاذ. استاذ بوسيف ما قراش، واش ندير؟ ما غاديش نافونسي، عندي الوقت محدود، انا عندي ساعة معاك. Voilà استاذ راه يشرب فيه راوي. خوتي، استاذ راه يشرب باش يدخل من الجسم تاعه. غادي يشرب بروتين، راني غادي نتقيا. انا je pense تبدو تجاوبوا باش نبدو نافونسو، parce que راه عندنا بزاف، تخيل على من سنة زوجة terminale. عاود لي، عاود لي الخيار. البحر الابيض، البحر المتوسط، تاع عزبوج. المغرب، تونس والصحراء. وقال الجوارين شكاو، عطيني شوف. الإجابة تقول المغرب، غرب الجزائر صح، الصحراء جنوب الجزائر، تونس تقع شرق الجزائر. Magnifique، يعطيك الصحة، صحيح. عندكم نقطة لفريق الجيل الصاعد. تفضل استاذ بالخوف باش نصعدوا الباك بالخوف، حنايا ما عندناش الوقت. سؤال للجيل زي روحك. بوسنجح. السؤال يقول حول الجمل التالية من اسميه الى فعليه. الله. لا لا لا. انا نجاوب عليه. هذه السنة السادسة، السنة الاولى، اولى يتعلموا الف باء وراهم الف باء جيم دال. حول الجمل التالية من اسميه الى فعليه والعكس. تسمى اسميه تولي فعليه والعكس صحيح. تفضل. والعكس صحيح. يلعب الولد بالكرة. من فضلك راك دير لي تشويش، مانيش قاد concentrer. عربية اخي، انت براسي ما تريسكيش. المسلم يصوم شهر رمضان. حافظ محمد النشيد. نحولوهم على حساب ال mood. لا، مش على حسب ال mood. الاسميه. واه يعني. تمتم. من فضلك بلال، من فضلك. حافظ محمد النشيد شا تولي النشيد محفوظ. محمد يحفظ النشيد. محمد يحفظ النشيد، voilà. وهذه تولي الولد يلعب كرة. استاذ كملنا. اعطيني. بصح ما كتبتش، تسمى غادي نقول لك. معليش. شوف. بلال، من فضلك اخي. كان في ولدي بأخي. او نربح شويه، نعرف استاذي انا. شوف استاذ، كانت يلعب الولد بالكرة ولات الولد يلعب بالكرة. Exactement. والثانية استاذ اسميه، كانت المسلم يصوم شهر رمضان ولات يصوم المسلم شهر رمضان. اللهم بارك، فعليا. اللهم بارك. والثالثة ان شاء الله كانت حافظ محمد النشيد ولات محمد حافظ النشيد. الله يبارك عليكم، راكم طلعتوا في زوج للسنة الثالثه. الحمد لله. ثانية. ثانية ثانية. ثانية. لا. ثانية. الثالثه، هو بالحبه ما نجيبوا كاع السنة الثالثه. صعب لهم شوية استاذ، سهلت لهم بزاف. او شرق الجزائر استاذ. الباك غادي يغبرنا الباك. الى لحقت لها باك، قال لها حسرة السهام غادي نحبسو شي حاجة، السهام غادي يدير لنا دالة. خلوني نهضر. ديري طابلو، ديري حدث شخصي، حدث ديني، حدث وطني. اكمل الفراغ في الجدول. عيد الاستقلال. صح. عيد الفطر. المولود، لا، المولود شوية بدعة بدعه، اسمح لي. اندلاع الثوره، حفل زفاف، وعيد الاضحى. عرفت احنا ما نطولوش هنايا. عندنا في حدث وطني عيد استقلال واندلاع الثوره، حدث وطني هذا. عندنا حدث شخصي حفل زفاف. عندنا حدث ديني عيد الفطر، عيد الفطر الصغير، وعيد الاضحى. الله يعطيكم الصحه، راكم تاهلتوا للسنة خمسة. خمسه. Yes. راحوا لل sixième. استاذ، عطينا شو السؤال من فضلك باش نجاوبوا direct. انا ندبر راسي. املاء الفراغ. تمارس الرياضة في شوف، تمارس الرياضه. نشتري ما نحتاج من نشتري ما نحتاج من. نشاهد الاثار في عليها الجنقاطي هذه خذها. نرتاح ونتحول في تتحول. لازم تعرفوا. تتجول. نتجول. هذا c'était un test. عندك الحديقة العامه، الملعب، المتحف، السوق. شوف، تمارس الرياضة في المتحف. نشاهد الاثار في الحديقة العامه. في الحديقة العامة. سوق كراسة وكاع. واه. تاع بكري. واه. تمارس الرياضة في الملعب، هذه برافو عليك. نشتري ما نحتاج من السوق، ما شاء الله. نشاهد الآثار في المتحف، اللهم بارك. خاطرني ضرب بروتين تاعي، بديت نرخى. او استاذ. على شي بروتين. او استاذ بوسي باقي. بدا يقلص. استاذ، ندبخوا لك شوية. بدا عيني بداو يتبدلوا شويه. اوه با ما قديش. تفضل استاذ، واسمح لنا، سمحوا لنا على هذا ال break. الله يعطيكم الصحة ولادي، راكم تأهلتوا للسنة الخامسة. خاوتي من فضلكم، خاوتي من فضلكم، من فضلكم. راسي ضرني بالضحك ما قديش. ولادي، والله العلي العظيم اللي نعيا اللي نعيا. على بالكم راني نوصل للدار نقص ال sac à dos نعيا. مرتي تقول لي مالك، نقول لها عييت عييت. تقول لي نتفرجوا فيلم، نقول لها ما قدرتش. نقول لها ديري لي البصله هنايا، والله عييت. ça y est، ثاني ستيلو السيارة باش نجاوب. مانيش باغي نقساح عليكم، على بالكم. اعرب ما تحته في خط. استاذ استاذ استاذ. الحمد لله مشي فينا. استاذ. كما يشمل كما يشمل. كما مليح. كما. كما روح تعرفها. كما يشمل. كما فعل ماضي ناقص. كما يشمل القصر عدة قاعات وأنباء. هذا sixième ولا sérieux؟ Sixième. ما تقوليش قريتها تاع عدتها طقت. قاعات. فعل مضارع منصوب على منصوب على البيض، مفروغ على جهة، ظالم، ضاربينا بالكسرة، مجرور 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 على الجميع. ولادي والله لاني نعيا، كنت عيوني parce que راني ندخل للدار نقيس cartable، مرتي تقول لي استاذ كاع ما راش محترم وما فهمتش علاه. استاذ بوسيف. احنا رانا نمدو exemple سيء للشباب. جمع مؤنث سالم. انا نقولها لكم بصح. خاطي هذاك ما تنعدش. اجابه دعاء، شوفوا دعاء شو قال، كيف عربتها جمع. هذيك جمع مؤنث سالم دعاء دارتها بشي. اسمح لي اسمح لي. جمع مؤنث سالم بالكسرة نائبه. لا نائبه vrai ما كتبناها. عن الفتحة اللي موراها هذيك تحتها، اللي تحتها معاها. سبريماوها. لا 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 لا، قلع جمع مؤنث قول ما ماستر دي. انا من فضلك انا نسقمها باش تفهمها. دعاء طفرت. هذه جمع مؤنث سالم بالكسرة نائبة عن الفتحة مفعولة بها منصوبة وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخرها. والله أعلم أستاذ بوسيف. والله ما كتبنا هكا وخربطتها. جواب تحت السؤال ماشي كاع صحيح أستاذ مع الشيطان. خليه بعد الفاصل. sponsor ما كانش هاي صح. استاذ est-ce que نيشان؟ لا لا ما غادي نخليكم surprise. Surprise حتى اللي يجاوبوا حنا. حتى نجاوبوا حنا بعد est-ce que ربحنا ال sixième. نتائج ال sixième هذه. مليحة عطية. أجب بصحيح أم خطأ. صحيح أو خطأ. يتيمم المسلم يتيمم إذا لم يجد الماء. زيد أستاذ من فضلك. الإيمان يوجه الناس إلى الخير ويبعدهم عن الشر. من أركان الحج الإحرام. الإكرام ظن. نعم. إكرام ولا الإحرام؟ إحرام. أستاذ من فضلك حنا ما نطولوش في الجواب وتفضل ال sixième ما عطاوكمش إعرابها. يتم المسلم إذ لم الإيمان يوجه الناس إلى الخير ويبعدهم عن الشر. صحيح. من اركان الحج الاحرام، هذه قال لك مكتوبة صحيح. انا كان ماذا بيا القسم هذا يطلع ونفرح بكم وتجيبوا كاع نتائج ملاح، ولكن كاين ناس اللي كنت تشوش وكنت نقول لهم باللي زعما راني ندخل للدار راسي دارني قصة cadeau ما تقول لي بالك. التقويم هكا التقويم يضيشه املي الفراغ ثاني. فريق صير روحك دار اجابه صحيحه. شتي رانا جايين مراهقة. الشيرات ماكوش واجدين في الشام. حب الشباب مراهقة. اما بالنسبة الى فريق الجيل الصاعد ينتقل الى الحياة المهنية. جمع مؤنث سالم كيفاه؟ انا جاوب كيفاه سالم؟ كيفاش هذه من هذا؟ عنيف ماشي سالم. جمع مؤنث هذا ما كان مش سالم. لا ما تقوليش على خاطر سالم ما عديتهاش. سالم خطا، سالم خطا، سالم سالم. جمع مؤنث تنعد والله لا تنعد. واه جمع مؤنث كيف والله لا تنعد؟ خطا في الاعراب. وكان مومو سالم قلت لك ما تكتبيهاش سالم. لا لا ما قلتلكش كاع. ولدي راك والله راك تشوفوشيني وندخل لدار راسي دارني sac à dos. مرتي تقول لي مالك، نقول لها راني عيان ما نتفرجوش. استاذ والله لا فهمناها هذه. جمع مؤنث بالكسرة النائبه عن الفتحة tout court. ولا الاجابة؟ جمع مؤنث سالم بالكسرة النائبه عن الفتحة. هذه اجابه صحيحه؟ لا هذه اجابه اللي je pense باللي انا هذه نطلع السيرة. خوتي اللي يعرف الاعراب يكتب. كتبنا لي commentaire. الله يحفظك اللي خوت لي. استاذ اسمح لي كلمة تعود اليك استاذ، est-ce que ربحوا ال sixième ولا خسروا؟ طلعوا. زغرتت دعاء زغرتت. راكم في ال CEM générique. ال CEM. نظن انه في ال CEM ديرنا غير زوج اسئلة، سؤال وزوج البيت. علاش راك عازب بيدي؟ تسمى deuxième année quatrième année. هيا روح. ريقل الاستاذ. ريقل الاستاذ. بصح تخسروا خسرتوا، ماشي كيما ال sixième طلعناكم بالسيف. بلال ما عندكش بزاف ملي خرجت من ال CEM. لا بلال من فضلك quelle année خرجت من ال CEM؟ 2017. اعطي 2017. انا قاعد هنا 17 ولا 18. 2018 خرج من ال CEM، انا مجمعين معاه هنا، حنا 2015 الباك، وشنو هذا ال niveau استاذ؟ هذا ال niveau، هذا ال niveau يا عرب، هذا ال niveau. شنو هو يا اقل عنده غير 3 ايام اللي خرج من ال CEM. شنو اقل ولادي من فضلكم. محل استاذ مرتك صاير. خور عيان. ندخل الدار عيان. بس كطاب ما تقول لي مالك نقول راسي دارني. الى كل استاذ درنا عنده بزاف الحس. سامحنا استاذ. سمحنا استاذ والله كنا صغار. اعطي معنى للكلمات. على تبدا غير بين كلمات. اعطي معنى للكلمات الاتية: الاثم، الرحمة، البر. هذا الحاضر. البر طاعة bien évidemment. الاسم السيئة، الرحمة الرأفة. فريق جيل صعد ال algorithme ريقل. الله يعطيكم الصحة، أجوبة كانت جد صحيحة. والله هذا فيديو، هذه فيديو من أكثر les vidéos ضحكت فيها في حياتي. عرف خمس مما يأتي. عرف، نعم أستاذ اسمح لي، عرف. شط العرب. شط العرب. شط العرب. ظهور ابي دبس. التركيب النوعي للسكان. زيد مانيش فاهم. عاود واحدة. هذه كي درتيها. عاود. هور ابي دبس. هور. ابي دبس. كي تكتب هور هذه؟ هور هور. هور. هور ابي دبس. ابي دبس. التركيب النوعي للسكان. العطبر. العطبر. العطبر هذه صاير. العطبر هذه، هذا سؤال مهم. مهم جدا. زيد استاذ العطبر. الحركة المكانية للسكان والقطن. القطن. القطن هذه تلاتة مع هذا c'est un bonus. أنا أستاذ راني جاوبتك، ولكن عهدني أستاذ من أستاذ إلى تلميذه أنه الجواب تقراه أنت وحدك وما توريش للتلاميذ. لا. من فضلك أستاذ بوسيف المشاهدين. من فضلك أستاذ. راهم ثاني curieux باش يشوفوا. أستاذ من فضلك. أنا أستاذ محلف وما ترشونيش. ما يرشونيش هادو. الفائز معنا واللي طلع للل lycée فريق الجيل الجديد. بغاو يرشوا الاستاذ، انا نقول لك عفسه، بغاو يرشوني. استاذ الله يرضى عليك خلينا نفوتوا كيما خليتهم sixième بيناتنا. بيناتنا نديرو story مو بيتزا خليها. انا انسان واستاذ. ان شاء الله تقلص من العام الجاي. لما ندعي لك. ان شاء الله فرصتي ان شاء الله باطل ما تطلع. يعيد سنة وينتقل الى الحياة المهنية. وحنا استاذ بوسيف ينتقل الى ال lycée. Yes. Ça fait plaisir خوتي، فيديو راحت في طريق حنا وما على بالناش ولكن ضحكنا. Voilà خوتي، ماذا بكم تشاركوا في القناة. Sérieux كي داير خليش دروك والتكبيس. انا نظن انه نعطوهم كاع كلمة كلمة. استاذ بوسيف لازم تختمها هذه. انا نقول استاذ بوسيف سمح لنا اللي دائما تولي الدار. مرتك. نقول كلمة اخيرة، كلمة اخيرة هي تهلاو في رواحكم، تهلاونا في الوالدين. Merci beaucoup اللي تفرجتوا في هذا الفيديو. الا عجبتكم قولوا لنا باش نديروا لكم partie 2 واحدة اخرى مع des invités واحد اخرين. راكم باغيين غير هما، قولوا لهم غير هما شوالا الا بغاو، ما على باليش. Voilà j'espère الفيديو تنتحط parce que صرنا problème في ال enregistrement، سما مش عارف لا غادي récupérer les fichiers. سما الا راكم تفرجوا في هذا الفيديو c'est que نجمنا، الا ما كنتش تفرجوا معناتها que مازال ما كملت، معناتها que غير حنا رانا نشوفوا هذا الفيديو عندنا في الدار. المهم هذا لا تسلك ان شاء الله. ضحكنا وترشقنا، ان شاء الله انتم ثاني تكونوا ضحكتوا معنا في هذا الفيديو تاع الدخلة تاع ال primaire. بغينا نديروها ماشي الدخلة تاع ال primaire، دخول المدرسي عيانين، بغينا نديروها في هذا الوقت زعما mais راه كاين دخول مدرسي ومن راه شغل هادو، وان شاء الله تكونوا ضحكتوا. عاود طلع لهم ما تنسوش تروحوا عند مو بيتزا، ضربوا بيتزا شابه بنينه. تهلاو في راكم خوتي، نكملوا la vidéo، نكملوا الهضرة. كل واحد غادي يقول كلمة كي نحسب على ثلاثة واللي جاتها في راسه صاي، اي كلمة جاتك في راسك قولها. 1 2 3. شنو قلت؟ حميد عاشوري. وانت؟ صبوره. وانت؟ كارانتيك. انت وانتي تما بيتزا جاتني في راسي الاولى. انا قلت هي.